أهلا وسهلا بالأصدقاء ديالي الأعزاء. رانا نشوفو مع بعضنا نخدمو هاد التمرين هذا الوطني، نعملو شي حاجة الزوم كنظن أفضل موي بيان. الله على حلاوة، الله على حلاوة. زيد نتكينات كيتسمى نتكينات كنظن داكشي دابا كيبان هو هذاك. قالك هنايا partie 1 propagation d'une onde mécanique. Ok, pour étudier la propagation des ondes mécaniques à la surface de l'eau. الموجة اللي كتكون الدراري في surface de l'eau هي transversale ياك مستعرضة. علاش؟ لأن اتجاه التشوه عمودي على اتجاه الانتشار car la direction de la propagation est perpendiculaire à la direction de la déformation. On utilise une cuve à ondes. Le but de cette partie de l'expérience est de déterminer quelques grandeurs caractéristiques d'une onde mécanique. À l'aide d'un vibreur, d'une cuve à ondes, on crée en un point S de la surface libre de l'eau une onde progressive sinusoïdale de fréquence N كتساوي 20 Hz. ترددها 20 Hz. بالنسبة للعلاقات اللي عندنا فيها N عندنا N كتساوي 1 على T. Cette onde se propage à T est égal à 0 à partir du point S, sans amortissement et sans réflexion. La figure ci-contre représente une coupe dans un plan vertical d'une partie de la surface de l'eau à l'instant de date T1. الشكل هو كما كتشوفوا. شنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بان الراس هي لا لونغور دوند لاندا، يعني دو بوين اون فاز، يعني هاد النقطه هادي كتعاود من جديد هنا، يعني هذيك هي لوندا. اذا لوندا هي 1.5 سنتيمتر، وباش كنحاولوا من سنتيمتر حتى المتر كنضربوا في 10 أس ناقص 2. اذا بدينا من الاول فين كتعاود من جديد كتعاود من هنا، يعني هذه لوندا. اذا بدينا من تحت فين كتعاود من جديد من هنا، اذا انت هي لوندا. قال لك في السؤال الأول l'onde qui se propage à la surface de l'eau، الموجة التي تنتشر على سطح الماء، est-elle واش transversale ولا longitudinale؟ وقالوا لنا justifier. 2. Déterminer la longueur d'onde lambda de l'onde étudiée. 3. lambda دابا قلناها. déduire la célérité V de l'onde à la surface de l'eau. La célérité اللي عندنا العلاقات عندنا V كتساوي لامدا فوا N لامدا على T D sur delta de T. رابعا le point M situé à la distance D اللي هي SM du point S et le front de l'onde à l'instant de date T1. Exprimer le retard temporel temps de mouvement de M par rapport au mouvement de S en fonction de la période T de l'onde. قالوا لنا calculer temps. d'accord. رانا نشوف بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الاول غادي نجاوبوا عليه شفويا. اوكي. اولا او ماي جاد، اولا شنو قالوا لنا تما؟ l'onde qui se propage à la surface de l'eau est-elle transversale ou longitudinale؟ حنا كنعرفوا بان الموجة اللي في الماء كتكون transversale. علاش؟ car la direction de la propagation est perpendiculaire à la direction de la déformation. اتجاه الانتشار عمودي على اتجاه التشوه. صافي؟ احنا قلناها شفوية كيكون perpendiculaire تعامد. السؤال الثاني، طبعا نتوما غتكونوا سكرينيتيو التمرين ولا رجعوا سكرينيوه باش كتبعوا على خاطركم. اوكي. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لا لونغور لامدا. بالنسبه للامدا قلنا من راسنا الراس ياك اللي هي 1.5 سنتيمتر. اذا غرافيكمون ولا زعما من الفيغور ما قطعناش الاسم ديالو، لامدا كتساوي 1.5 سنتيمتر.
اللي هي في 10 أس ناقص جوج د المتر. ثالثا قلنا ديدوير على سيلياريتي في. هنا عندنا في كتساوي لندا ان لندا على مادام عندنا لندا يعني نستعملو اللي فيها لندا. عطانا في معطيات ان هي في المعطيات عطاونا ان كتساوي 20 هرتز. اذا غنعملو لندا فوا ان وغادي نعملو ابليكاسيون نوميريك ديالنا اللي هي 1,5 فوا 10 على بويسونس موان 2 فوا 20 هرتز. جوج في هادي شحال كتساوي 3. جوج في 1.5 هي 3. شاطت لي 10. 10 في هادي هي في 10 أس ناقص 1 اللي هي 0.3 المتر باغ سكوند. كيبقى لنا السؤال الأخير اللي هو رابعا. كنا نكتبو هاد القوسة. The fourth question قالوا لنا exprimer le retard temporel du temps en fonction de t. ديك الساعة قالوا لنا نحسبوها en fonction de t يعني طون ستكون en fonction de t la période. ماشي مشكل. شكون هي العلاقة اللي عندنا فيها طون؟ عندنا طون كتساوي اس ام على في الغوتار تومبوريل. شكون اللي فيها تي؟ عندنا في كتساوي لندا سور تي. اوكي في شنو كتساوي هاد العلاقة؟ في كتساوي اس ام على طون تاش قسمة كترجع ضرب كيرجع قسمة و في كتساوي لندا على تي. هادي هي هادي يعني هادي هي هادي. اوكي بالشكل الدراري شكون هي اس ام؟ اس ام ها من هنا حتى لهنا لندا ومن هنا حتى لهنا لندا يعني من اس ام هي جوج لندات. اس ام هي جوج لندا. اذا جوج لندا على طو كتساوي لندا على تي. مشات مع مشات ياك مشات ديك لندا مع ديك لندا. اذا هادي مشات مع هادي علاش هادي ضرب كدير قسمه وكتختزل. اذا غتبقى لنا طو قسمه غطلع وهادي حتى هي قسمه غطلع جوج تي. اوكي التي شكون هي التي؟ التي هي 1 على ان عندنا يعني جوج ضرب 1 على ان. علاش خصنا نحسبوها دابا؟ حنا جبرناها اون فونكسيون دو تي. دابا غادي نحسبوها ولا نمشيو نحسبو تي. فوالا اذا طو كتساوي جوج ضرب 1 على ان. شحال كانت قبايل؟ هي 20 و20 هي جوج في 10. مشات جوج مع جوج 10 كطلع فوق كترجع هي 0.1 والوحدة هي سكوند. Great.